السلام عليكم. شوف، خلينا من ديك القضية ديال بغينا نبيعو. هاد الفيديو ما بغيناش نبيعو، بغيت نوريكم واحد الكريم ديال القدمين، ديال اليدين ورجلين، اللي صدق من اروع ومن اخطر ومن شنو نقول لكم، واحد الكريم اللي خطير خطير، كيرطب اليدين والرجلين وكيقضي على تشقق ديال القدمين. من اسبوع او من الاستعمال الاول غيبان لك النتيجه، من الاستعمال الاول. كريم ديال اتيرويت ديال النعناع هذا البنات، غير خذوه، خذي جوج، واحد ليك وواحد خذيه الوالدة تبقى تستعملوا القدمين، لانه غادي ينفعها ومهم بزاف القدمين، كيخلي واحد الترطيب ما نقدرش نصور لكم. ديريه مرة واحدة وكيبقاو رجليك او يديك كيبقاو رطبين سيمانه اكثر، بفضل هذا الكريم ديال النعناع بحال هذا ديال اتير وايت، كيرطب وكيبيض وكيحمي القدمين واليدين، مزيان حتى القشور اللي كيكونوا في القدمين. المهم كريم خطير، انا كنقول اي وحده سكريني دابا الصوره، ها هو سكريني فوتو، وراه كاين عند مالين المكياج، كاين عند البعض ماشي كلشي، كيدير 25 درهم، العبوه ديال 100 مليلتر او 100 غرام ب 25 درهم. ولكن راه اللي غادي تشريه غتقول لي الله يرحم لك الوالدين اخويا مصطفى. شنو بان لك؟ يلا سكريني الصورة وسيري قلبي عليه، او الا كنتي كتعاملي معنا ديري واحد la commande وطلبي معاه حتى كريم ديالنا. 25 درهم واحد الثمن مناسب مقارنة مع الجودة ديال كريم ديال النعناع. بارطاجيو الفيديو، بارطاجيو الفيديو، وبغيت كلشي يعرف هذا الكريم ديال النعناع اللي كدير غير 25 درهم فقط، انها من اروع كريمات. تحياتي لكم.